በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ዝኸበርኩም ህዝበ እግዚአብሔር ነዚ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ትህቦ አገልግሎት ጊዜኹምን ስራሕኩምን ዕረፍትኹምን አወሃሂድኩም ብጥብዓትን ብአንቃዕድዎን ትከታተልዎ ዘለኹም ሩሕሩሕ ፈጣሪና አምላከ ቅዱሳን አበሳና በደልና ዕሽነትና بعين محرت تميتو كساب السعز بدحنا سلام عقيبو أبز قدوس أقلقلوت كنساتف نزرد عنا نزدقفنا لولا بحري فتارينا أملاك قدوسان ناي بحر مسقانا يبصحيو نقول لهم توم بطبعاتن بانك عدوان تكاتات الوزر لهم كات بحبو زري اكزابير اسيت صادقان أسبت هتان خفلكم نقول لهم بس ساعات زي أب سببا أب صقم أب شقر نزلو رهوا سلام قسانت عرفتي حبهم أبيت ما أسرت نزلو موسى حرا يفتر لهم بموت سقان استفلينا قنت من سميات هاقر قدسان يوارسهم أمرير حزن نزلو خاد بس قدسان يدبسهم نقول لهنا هذا استعلا أمره يبو مرداتنا يسبقلنا زغمركم حزب اكزابير نعاي نهزبون كمون نعاي نهيوت زخون هياو قالو أب أندبتي كنبر أب صلاتكم كتذكروني ناتا محسنكو نقول لهنا خاء زي سمع أذان زعاقور تقطو لبي زي تكبر سناي حلينا كوهبنا نا إكزابير قدوس فقاد يخونلنا كمتناي قدس بيت Alert from software update. Close apps before scheduled update. سبعين لومي زلنا يو سومون كالاي سومون ناي أبي سومي أب كالاي سومون ناي أبي سوم كا قدس بيت خريستيان نت سومون قدس سومون بزبل سيما بزعبا قدسنا اكزابير قدسنا ملاختي قدسان بخمياب قدسنا خمز بسحو نقدسنا نا كوسد زخيل انتايو بقدسنا فسمات نكو انتاي نقبر لنا نزي كله ملأختي تم حلال فلو سوموني እግዚአብሔር ቅዱስ ፈቃዱ ኮይኑ እግዚአብሔር ረዲኡና እግዚአብሔር ደጊፉና አብዛ ሐለፈ አገልግሎትና በዘይ ቅድስና ሐደቋን እግዚአብሔር አይከረዮኒ ብዝብል ቀዳማይ ካልአይ ሳልሳይ አርእስቲ ከምዝራአና ይዝከር ሎሚ ከም ፈቃድ እግዚአብሔር ራብዓይን መወዳታን በዘይ ቅድስና ሐደቋን እግዚአብሔር አይከረዮኒ ዝብል አርእስቲ ኢና ክንርኢ ደጊመ أب صلاتكم نخذكرني باسم እግዚአብሔር أمحسن أب قداماي أرستنا أب قداماي كفل جزينا كابتي قدس بيت خريستيان السرعاتو مزمور جنايو لإግዚአብሔር وصو اسمو ونقروهم لأحزاب مقبارو هاو سبحات لاسمو زبلو 4 نتبتات ينارئنا ساتون كان እግዚአብሔር بحقي أملخو بحقي صوعو زبل تخلعي كاني وصو سمو بحق صوعو ونقروهم لأحزاب مقبارو لأحزاب كميقرنا إنا خنقروهم لعلي بقال بنابرا بهوت كنقروهم كمزلنا خاب قدسان كم خمزرعنا هاو سبحات لسمو نعو كبرها بو نعو أملخوها بو زبرئنا أب كلاي كفال كلتا نتبي نارينا أكبرو سنبتا تقبرو صدقة علامة ناي سنبت مخبار نسمياو هيودنا انتاي مسل سلازي خابت متن قطع معالت عرفت تصبينا لا نابت عرفت خياتنا كي نترف زبل متن قطع بوزازيمنا تخالاي كا تقبرو صدقة نصدقي 5 سوعنا قبر صدق خنقبر كم زلنا رينا اتي سالساي كفالكا زقبوا لكم ومزقب بسمايات هابساسيو كنكون اياما سنو سرقتي كعيتو ما بزي رخبو نقز كنكون ابزي بالاشو سماياو مزقب قبرو زبل قال املاخ رينا لومي مودع تخفال دلوانيكمو هالو زبلالو هاليو هابهالو كريستوس زتدالهم كنو نابت كريستوس زلو نلعلي حسابو
نلعلي حسابه نزن كلتا كل جزء يزتدالهم كونو أبت كريستوس زلوا ناو حسابه زبل نزن كلتا نتبتاتنا كنرئي دقيمة أبسألتكم كنت ذكروني إمحسان دلوات مخانن لبخاب تكريستوس زلوا مخانن قدس بيت خريستيان حدري تركيبا لا يكون هليناكمو بسماي هالو لب كل جزء زبهاليل لبخوما بسماي هالو سلازي هو يهالو بسماي لبنا إلنا إنا قال نقبلو يلو سلازي حلفات زيما حلفات دقام جن بهوات كنردو أب سماي محسابن ازتدالخا مخانن أب تكريستوس زلوا محسابن من بابن مزيامن من بارن ببينهم سلازخونو نتنم بقبو كنزيمو نت بقبو نزيمو بقبو كنردو نت ازتردانايو كنبرو اللمو نعنا نهزبنا نبرخت خون زتدالخم كنو نابت كريستوس زلوا نابلع علي حسابو كلتا نتبين إذا حساب زخابي زمت حساب سب فلسفنا ناي سب زي كونه ملوكوتاوي تأزاز قويتانا إس كريستوس أب جزية سبكتو أقلقلوتو أبز سرعو ملوكوتاوي تأزازي أونجيل ماتيوس معرف إسران 4 كسر 4 كلتن سلازي قويتاهم بينيت ساعات كم زمت ساعت فلتوني همومو نقحو نسبالة أب كسر 4 دقيمو سلازي ودسب بزي حاسبكم وجزي خمسيمو نسخاتكم دما ستدالهم كن قويتاهم أبزي حاسبكم وأبزي مدوكم وسلازمز تتنقغو متنقغ مالتك أنتاي مالتيو تداليهم صنحوي نزوم ملقت زيوم زتوهبو أو كل التخمز غفلو قال أملاح زنقرناي سلازي إزوم أو كل تزغفلو من يوم أو كسر 4 وانجيل ماتيوس عرف 14 ينازل لنا من البات دنقيلكم ذاتهم اتقويتو مقبام بب جزي يخوهبو ميلو أبسد رابيتو زي شما أمون الناس توعلن باريا من كونيو قويتو أخمس تخلو كم زن ترخبو زرخبو باريا بسيو أب كل جنزابو 5 شما بحق إبلوكم الله تاتنقق زتدالخا خون قويتها أبيناي ساعات مسيو كم زصبا يتفلطني خامو نفسن سغان ماس كم زفالاليا يتفلطني خامو مدراوي هوت هندبت ماس كم زبقع يتفلطني خامو نتا امدر زلكا طريت قلبت زنا سم سلطان حيلي كل قديف كايوخت كيدي خامو زتدالخا خون زتدالخا خوني زتدالخهم كونوي انبارز قداماي كمتي حدري ناي قويتو لكع كمتي قويتو زبالو خينو زصنح مو كح مسبله قويتو تعاتي قصاني حبو ابو زخفتلو حياواين امونو ناغلغالي ابحيدت تامين كاي خمو ابزح كشمكاي نابناي حوس قويتها اوتو سلازي نقدوس نجر مقنع سلازي خونه كمز أمونن حيواننا والقالي صباح كرما أملاخ موس كنركب انتدا خوينا حجي كميجرنا إنا خندالو كميجرنا إنا خنتنكقي سلازي دلوانيكم هالو كل جزيز تدالهم كنو زتدالنا خنكون كأني نابت كريستوس زلوا سماياو نابرا سماياو حتو سماياو خبر مسن نذكريل نتبع علم زلو خبري نتبع علم زلو سلطان نتبع علم زلو قنعو اندحر تأميتنا كم فقاد أملاك كندالو عين خلينا اندحر كم زحمو حياوين أموننا قلقالي كندالو زي كإلنا أخم تخلائنا خنكوني سلازي اتخلائي انتاي زبل انتاي لو كوفؤن هكاين باريا كفآتن تهكيتنين ماتيوس 14 قصري 40 شمونتن اتخوفو باريا غنا بلوبو قويتا يدونغي انتباليل قويتا خمز ماتس يفلتي ناي مدري قعزو كمز ودا يفلتي سقان نفسن كمز فلاليا يفلتي حتو خمز اللو أرقيس يفلتي
اتساقم جن انتايو اتساقم جن قويتاي كدنقيو حجي بسقاد الله يكقبر استعملنا كقبر نسا حازب بهالالو صباح انت حرحاتي تيوخا كمحرني بمحرات أملاخ مقلاد مالت سلازي قويتاي دنقيو زبل كفاءات نابي يزوسديلو نتوم بصوتو باروت موقعهم يجمر مستوم سخرتون يبلعني ستن زابير يقرأ يبللنا نتوم قناعات باروت نتوم قناعات أقلقلت انتاي قبر نعوم نتوم بصوتو موقعهم نتوم مقالا قلتو موقعهم يجمر سلطانو تتقيمو حايلو تتقيمو قزية تتقيمو مسقزسب قزية تسقعو نتوم قناعات مقعهم يجمر إذا كله خابيز ملسي قويتاي دنقي أي حتى إذا حتى النية بالليل ندز خونون حدا أفو مخانا نيرو جن كم حتى تفلت قويتا خمسة اللي هو يفلت حانت تخفأت جن انتيا قويتاي كدنقي سلازي إذا قويتاي دنقي إزبل كفاءات انتهكيتن نامتاي وسدو نتون قناعات باروت إكزابير كوكع كسقوك كسألم كأسر نزخل له خجبر مخنيات قانون سلازي انتاي زي صعب قويتا تبارياتي نسو بزي تصبيا معالتي بزي فلتا قزي خمسيوي أب كلتخش اندحو عدلو دما مستوم قبوزات كقبرو أبوخ أبي خاتن محرك أماسنانن تخوني سلقالاتو قزابير استمسغن يخون كلو زي تصحفة نتمرتنا إز تصحفين طعم منقس سماياتن مرر جهنم إساتن كبريك قدوسانن حاسارن موت رسيانن نذكرنا مرج أنا كنا نسري مبارا منغوز بحال يلني نا إكزابير سناي فقاد كوينو إكزابير رديونا دقيفونا كم تم حيواتن أموناتن كنكون بقبو كندالو دلواني كوموهالوي ناي زقدست ناي مزمور ناي مود أتعمل أختي زتدالوكم كنو نابت كريستوس جلوو نابلع عليه حسابوي مدلاو مالتك كم زحيوين أمونن قليا بتك زابير زهابرنا جزي بتك زابير زهابرنا حلافنت بتك زابير زهابرنا سلطان بتك زابير زهابرنا كبري نخبر أملاخ ندا نبرنا نتا معلت ندا تسبينا خم فقط أملاخ مسنا حي إذن تزي كوينو جن نتخال مرجع أمون جوز بحال سلزيله ويداي دونجي إذي بخفاتن بتهكيتن زت واحد هوت ويتاي دونجي نرئسها زي مقبار تراي زي كونه خا نتوم بقد عنا زمالالسو قناعات هاغلغلت ويتا نعوم مسلام نعوم مسقاق نعوم مئسار نعوم مكفع ابز خمزي اتي እግዚአብሔር ዘስተውዕል እምሮ ይሃበን ስለዚህ እንታይ ይዝኸውን ኢሉ ጎይታ ኣብቲ ዘይተጸበዮ ክመጽእ ንሱ ብስጋ ተጠቂሙ ብድሕሪ ጎይታ ይድንጉ ስለዝኾነ እዚ ገይረ ተነሲሐ ክመለስ ኢሉ ዝሓስቦ ጎይትኡ ኣብ ዘይተጸበየ ከምቲ ናይ ዳታንን ናይ ኣቤሮንን ናይ ቆራሕን ዝነበረ ብሃንደበት አይሁድ ክህዱ ሲኦል ወረዱ ህያዋኒሆሙ ሲኦል ወረዱ ዝብል ንዓና ንመሰክሕ ዝተዋህበ ትምህርቲ ስለዚህ ድልዋኒኩም ሃሉ ዘበላእሉ ሃልዩ ሃበሃሎ ክርስቶስ ዝተዳለኹም ኩኑ ናብቲ ክርስቶስ ዘለዎ ናብ ላዕሊ ሕሰቡ ስለ ቃላቱ እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይሁን ስለዚህ ኣብ ሓዲኦም ኣለና ማለት ነፍስና ንመርምር ኢሉ ኣብ ድጓ ኤርምያስ ምዕራፍ 3 ቁጽሪ 44 ነፍስና ንመርምር መገድና نمرمر نتعذبن يأداونان لبنان كا ناقون العلي سلازي أنا مسمن اللخوي نزز يمازي بمويا بمعارك كنزيمو خنقلسو خنترقمو إيكالي كأندزد اللزولوغن منبار نسمع نفلتات مردا ننابرا ندحنتي كله أقلقلورنا أبدحنت ندحر زي بسحي كوينو كله بلاشي أزي ملوكوتاوي متنققتاي أونجيل ماتيوس كبرنا زخر سمو قويتانا إسكريسوس أم عراف 10 شوق سران 4 من تايبقو لسبء لأما كله عالم ربها ونفسه هاوله من تأمو هابا بأسي بيزاهو لنفسي سب كل عالم ربيهو نفسه انت تفأ انتاي تغمو سب كبجا نفسه انتاي زي مهاب
سلقالاتو እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይሁን ስለዚህ ሎሚ ድልዋኒኩም ሃሉ ዘበላኢሉ ሃልዩ ሃበሃለ ክርስቶስ ዝተዳለኹም ኩኑ ኣብቲ ክርስቶስ ዘለዎ ኣብኡ ሕሰቡ ክብል ከሎ ልክዕ ከምቲ ጎይታ ዝበለና ዲዛና ዘለናስ ወላ ጎይታ ከደንጉዩ እናበልና ናብ ካልእ ንኸይዳ ኣለና መገድና ክንርኢ መገድና ከናተዓራርሕ ጆን ግዜ ኣሎ እታ ጎይታ ይደንጉዩ ትብል ቀዲሙ ጎይታ ነዚያውን መልሲ ይብናይ ኣብ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 6:34 ኢትበሉ ለጀሰም اسم جسم تهل لرئسا وأكلال إلت إكياي صباح نرئسات تجنق يا مو نصباح لكم هاي تجنقوا نمعالتي كفاءتها يا أخلاقي قدوسان أبوتاتنا بزعبا مدلاو انتهى يمزبلو معاسينا ندالو سلام انتهينا ندالو كابتي تقبيرو زلو مصحفتنا بيت كريستياني مالتي ازي ماريساق زبهال مصحف اب كلاي عنقص معرف 10 كمزيبل قدمه تبع واستصب هسس رديئته قدمه تهمم استبقو لعقابي سراي قدمه يبصحك من دابيات سأل وتغاني قدمه تدها صلي وتمهلل وأمكن تفقد هابي هلا صليو تدلو زب مفتو زوئتو استدالو بزيه سنقك اسمها مرو لنو بغزيتي انا تغبرت وأمكن 100 عامت قام اصويها وبساعه منسو تهاغلو اماتيان وصادق السنو مغبتو صغاي ماريساق كابتوم ناي قدسان ابوتاتنا مصحف بزعبا منفساويان زحلفو وقدلن نتي قال املاح بخمي بنابرا ينبرو نيرو زغلص كوينو اب كلاي انقص معرف 10 اي قال بقالو خنرينا قدمه تبع واستصاب هسسرتي اته اب كينات قدم مئتاوكا حجز دلي اب كينات قدم مئتاوكا حجز دلي قدمه تهمم استبقوا لعقابي سراي قدم محمامكا نتفواسي ندت دكتور حتى قدم محمامكا بعلماء ازرارباو انتي زبهالالو كاب حميمكا حكمنا تخاناخينكا طعنا زبلالو صبق نغري سلازي لكع كابز زوصوي قدمه تهمم استبقوا لعقابي سراي قدم محمامكا نتفواسي حتى قدما يبصحك من دابيات سأل وتغاني مكرا مسرخه بكا شجر مسرخه بكا اما فنطرا مساتها ازغي خمبال ما مكراخي اتها خلخا خمت قويتا زمهارنا يتابعن اغزيو استمنسد كاب كله مكران فتنان ادحنا نمبر افتنا يتاتونا نبلنا اب شجر كي اتها خلخا قدما تدها صلي وتمهلل قدم شتت مبالكا شتت كيبلكا خمت بونا داويت نافيك اثير غبرلو دغ خنا فريحالو نابلس لزنبره قدم شتح مبالكا صلن تمهللني قدم تفقد هابي هو صليو تدلو لزبفتو قدم ناو نمصلايكا ناو بقدتا قدم مصلايكا كم فقد املاح تصلي كم زلخا نفسها حتى تعدالو زوئتو استدالو سنقك بزي إذا أنت عايز سنك منفساوي سنك سجاوي إيل اسمها مرو لنه بجزية إنا تجبرتيل هذا أبنة تامسي مركب ناينو قدم ما يأهي أتسريها اتما يأهي كي جمرز ناي دمنا ناي ملكت ناي زنام زي اللي خلو اسمها مرو لنه اسمها مرو لنه بجزية إنا تجبرت مالت اتزنام كي جمرت مقذفت كي جمره يا تسريها قدم 100 عامت قام اسويها قدم 100 عامت كا اتا مركب تداليا كوفيلا 100 عامت نوح وديو اداليو مسقمطا ما ياهي خزنمه 100 عامت كيف نمنتايز غزي زتدال
توما بحاتيات زلو كنسحو توما برخصت زلو كملسو معناته እግዚአብሔር حنت نفس خطف اكا سلا زيفتو وبساعه منسو تهاغلو اماسيان اب غزي طفات ግን እቶም ዓመጽቲ ጠፊኦም እዮም ወለ ጻድቅ ሰኖህ መገበቶ ጸጋይ ነቲ ጻድቅ ኖህ ግን ጸጋ እግዚአብሔር መግባቱ ስለ ቃላቱ እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይሁን እዚ አቦታት ብናብራ ዓለም ገዲፎም بهوت نتقال زنبرو سلسة مسحفتي ماريساك فيليكسيوس أرجاو منفساوي زبهال بوحدات منفساويان دزي كينو درجات تقبيرو زلو مسحفت بهال يكال سلازي ازغن بهوتهم زنبرو نتقويتا ازغبر وزبلنا عنا كبيد زمثلنا اتوم قدسان جن ابزي ازغبرو زي تغبرو زبل يلن اتي قدسان زنبرو هيوتي سلازي دقي منا خنرينا ام قدما تبع واستصبح سس رديئتي قدمي نابكينات مئتاوكا حاجز دلي امنتاينا زلنا حزب املاح دلوانيكمو هالو زبلالو هاليو هبهالو كريستوس كلتنت بين زتدالهم كونو قداميتي كلايتخا ابت كريستوس زلو نابلع الحسوت امكن ما تبع واستصبح سس رديئتي نقص حزقياسكم يغير سناكريم بتمكحتن ببزح سراويتن ببزح اصوارن نعدو خبيبو موصي مأتوي كلي وماي كيمص عنጨት خيم ابزت صاو بولو غزي ناب እግዚአብሔር ይዘመልከቲ ትሪዮላ ኻዙ ጽሑፍ እዚ ዝብለና ዘሎ ኢሉ ናብ እግዚአብሔር መሰመልከተ እግዚአብሔር ነነቢ ኢሳያስ ሊኢኹ እቲ ዝተጻረፎ ጸርፊ ሰሚዐየለኹ በት ዝመጾ ከም ዝኸይድ ከገብረ እሞ በዚ ንጉስ በዚ ሰራዊት እዚ አይትፍራህ ከም ዝበለ ስለዚህ ንጉስ ሕዝቅያስ እቲ ገብሮ ዝግብኦ ምድላው ኩሉ ገይሩ ኣብ መጨረሻ ግን አምላኽ ይቦ እወ እንታይ ዝብል ንሕናሲ ኣብ ቅድሚ ዝጨፍራ ዝዋል ሓንቲ ክንገብራ ንኽእል ዲና ኢሉ የዳውናን አዒንተናን ግን ናባኻነ ልዕል ኣለና ስለዚህ ቅድሚና ኣብ ኩናት ምእታውካ እንታይ ግበር ሓገዝ ድለ ካበይ ካብቲ ሓጋዝ ናይ ባህር ሓጋዝ ዝኾነ ሻራ አጽዋር ንዝቡኻ ሰራዊት ንዝቡኻ ሻራ ንዝሆንኻ ሓያላትን ነገስታትን ተጸጋዕ ማለት አይኮነን በመንፈሳዊ ህይወት ኢና ንዛረብ ዘለና ወእም ቅድመ ትህምም አስተብቆ ለአቃቤ ሰራይ ቅድመ ምሕማምካ ነተፈዋሲ ዱራን ዝኾነ ፈውስ ባዕሉ ዝኾነ አነ ፈዋሲ ኻየ ዝበለ አምላኽ ንዑህቶ ተኸይ ሓመምካ ኮለኻ ከይ ሓመምካ ኮለኻ ካብ ሕማም አድሕነን ንበሉ ስለዚህ ብጥዕናን ተዳአሊና ጥዕና ስለዝሃብካና ንምስክነካ ካብ ሕማም ክትስውረናኻ ነቶም ኣብ ሕማም ዘለዉ ኸዓ ፈዋሲየ ድወያኒኻ ሞ ፈውሶም ቤተክርስቲያን ካብቶም 10 መጾም መስተብቋት ሓደ ስለ ሕሙማት ዝጽለይ እቲ ስለ ሕሙማት ዝጽለይ ኸዓ በመጀመርያ ስለ ሕማም ነፍሲ መፈውሰ ነፍስ ወመፈውሰ ስጋ ነፍሲ አቀዲሙ ስለዝሓት ክፍወስ ዘለዎ ኸዓ ነፍሲ ከይተፈወሰ ስጋ ክፍወስ አይክእል مفوس نفس ومفوس سجا لا سلا قالاتو እግዚአብሔር ስለዚህ ቀድመ ምሕማምካ ነተፈዋስ ሕተቶይ ከሕመመካ አብጥዕና ስለዝሃብካ ነመስግነካ ኣለሁ ጥዕናይ ክትዕቅበለይካ አምሕፀነካ ኣለሁ ነቶም ብሕማም ዝሳቀዩ ኣብ ሆስፒታላት ኣብ ገዛውቶም ኣብ ማየ ጸሎት ኣብ ቤት ማእሰርቲ ተደኒሶም ዘለዉ ኸዓ محاري خامخت محروم امحصنك الله نبي ام قدما تهمم استبقوا ولا عقاب يسراي ثالثاي ام قدما يبصحك من دابيات سال وتغانيل شجر كاي بصحك كله ودقت كاي بصحك كله شجر كاي مص كله ولدنا اسرو ميطلل انتايم زبلو وحج كاي مص ومجد وحج صرقل وحج مسمص ما اندحر مغدو حج كنصرق فتينا ግን እተማ ያብዝባና خنصحيو نتي وحج كم تزدلك كن اليو كا አይንخلن ስለዚህ
قدمة تدهز صلي وتمهلل قدمي مققايكا قدمي شتاح مبالكا صلي نزيك بحواريا بيتروس كنمهارون نخلين بيتروس بس حجي ختكدو زلوخ مقدة ختكدو عايت خلونيهم تحارقن بؤخت كاديهم قبلو خلو آنك خيدي حج كويتان دابولون دات انقاو خلو قدف عايت خلني خان تبولنو أنا خليه ولا خلو ودك مزامور تخان تتقلو مخان تخحادو أنا قد مساخا خموتي كبرن زخر سميخو انك عنكاف سلا زيدا لنا قويتا مساي ممات سترف كام مدورهو خساب زنوكو سلسة كزي خد كحدني خايفال كان يترف كام مقد ناتبه اللي قولو كخيد يي أبكر محان تقرد كا سمو خساب مسوع خساب زي سقم نازلت بليو زلغي أي فلطوني خساب زبهال كا كبيدود كاتوديو سلازي امكن ما تدهال سأل وتبهال شتت كيبلكا كي ودقكا خلخا سألن تمهللن مس بصوت حواتو كإلا يخل نيرو نعنا ممهار نخخون امكن ما تفقد هابيه لسأليو تدلو لزمفتو بزحات قبوزات صلوت برخات كرخبيلهم بات زي قبو صلوت مرقم حيزوم نقازوهم تمالس اللومو قدم مسألايكا كم فقد أملاخ كتصلي تداليها انتليها نفسها حتى تخم فقد أملاخ انت زي كينو قدم مسألايكا تتوابيلكا صلوتكا نفسها يعري نفسها أما هايشي أو انجل ماتيوس معرف حموش عسران سلستن أبيت أملاخ مسوعة تخدقبر تخدكا حوغا تقيم مكان تلي تفليتكا موباها أو قبر أقدم كام جمريا مس حوغا تعارق إشعو موبا مسوعة تخاقرب مسوعة تخاصولتكا قبل كون سلازي امكن ما تفك دهابيه لسأليو لزمفتو زوئتو أستدالو سنكك سنك نفسن سنك سقان بو يزدالو شعو أبنة همزي اسمها مرولونو بقزيات إناتا قبرتي مركبنوه زنا مسمسة دبنا مسمسة أيكونتن تجميرات وديات سريع قدم 120 عمت يوتي ملأختن نوه تواهبوه نوه كا بتاز تنقرل نفسخان سدرخان فترة تدحنول مركب سرح مستبهله اكزابير قموتا قونا سفحتا هيبو بازي سرح مسبولو شعو تزتنقرو معالتك امزي جمرة نوه يوم مترقمان مساحف تزنب زقل سومان اب 10 عمت كاوديو 10 عمت زغونا حقاز زي بلو بين وديو 10 عمت مستودات بدحريو 100 عمت سنها انت عايز 100 عمت نعنا استوهبنا ناين السحا قزيه اتوم سبات تمليسهم نت مركب ريهم تمليسهم كنسحو كما اهي كدحني مخنياتو كل سبنا فلتت حق خبز حنبر حنت نفسك وخطف زي فتو سلازخونه ننتهم يعقسالو اسمها مرولونو بغزيت اينا تغبرت سلازي انتاي ملختنا يلومي ملختنا يقدس بيت كريستيان دلوانيكم هالو زتدالهم كنو زبلائلو هاليو هابا هالو كريستوس نابت كريستوس زلو نابل علي حسوي وبساعة منسود تهاقلو أماسياني مركب نوح قدمع 100 عمت تداليا زنام مسجمرة معات مسجمرة وحج مستجمرة جن كلهم تمرسي أن قال أملاح ننسحازنا سقوة تدمسي سومني ولا صادق السنوه مقبطو سقاي نتصادق نوح جن سقا أملاح أدحيناتو سلازي إلو أب قدامي كورنثوس عرف 10 قطر 10 تخلته اتدوي لزلو زموسلو كي ودق يتنققي دخومات مهانكم كتفلتو ودكات حيالات ذكروي نتوم قدسان نموقاس ايكونن قدس بيت كريستيان توفى مرهو سماي يمان بيتروس كحادي وممهر وانجيل كون باولوس سدادتبل نعاتهم موقاس ايكونن اساتهم تنسيهم بسماعتነት زحالوف فصمان يمي ግን ካብውድ ቀቶም ንመሃር ካብ ትንሳኤኦም ንመሃር ካብ ጥብዓቶም ንመሃር ካብ ሰማዕትነቶም ካብ ኩሉ ነገር ንመሃር
ኣብ ዕብራውያን 13:7 ከመይሎን ከም ዝነበሩን ከመይሎን ከም ዝሞቱን ርኢኹም ኣሰኣሰር እምነቶም ሰዓቡ ስለዚ ትደው ኢሉ ዘሎ ዝመስሎ ከይወድቕ ይጠንቀቕ ከምቲ ሕያዋይን እሙኑን ኣገልጋሊ ጎይታይ ሕጂ ክመጽእ ይኽእል ይብዛ ሰዓት እንዳበልና ከም ፈቃዱ ተዳሊና ዲና ንነብር ዘለና ወይ ከም ትኽፉእ ሃካይን ባርያ ጎይታይ ክድንጉ ኢልና አንጻር አምላኽ አንጻር ድሕነትና አንጻር ህዝብና አንጻር ቤተክርስቲያንና ንነብር ስለዚ እቲ ዝተዋህበ መጠንቅቕታ ከም ፍቃድ አምላኽ ተዳሊና ናብቲ ክርስቶስ ዘለዎ ናብ ላዕሊ እንደዘይጠሚትና ሳዕብየኑ እንታይ ክኸውን ኣብ ሉቃስ ምዕራፍ 21 34-35 ከም ዝብል ገና ኸታ መዓልቲ እቲኣ ኣብ ኩሉ ዝባን ምድሪ ንዝነብሩ ዘበሉ ኩሎም ከም መፈንጠራ ክትበጽሖም እያ እሞ ስስዐን ስኽራንን ሓልዮት ሓዳርን ንልብኹም ከይከብድ እታ መዓልቲ እቲኣ ብድንገት ከይትመጸኩምሲ ንነብስኹም ተጠንቀቑ ኢሉ እንታይ ምጥንቃቕ ኣብ ቁጽሪ 16 ስለዚ ካብቲ ዝመጽእ ኩሉ ነገር ንምምላቑን ኣብ ቅድሚ ወዲ ሰብ ደው ንምባልን ሓይሊ ምእንቲ ክትረኽቡ ኩሉ ሳዕ እናጸለኹም ንቕሑ እታ መዓልቲ እቲኣ ግን ኣብ ገጽ ምድሪ ንዝነብሩ ኩሎም ከም መፈንጠራ ክትበጽሖም እያ ንበዓል ክስቶ ይኮነን ንኩሉ ከም መፈንጠራ ክትበጽሖ እያ እቲ ከም ፍቃድ ኣምላኽ ተዳልዩ እሙኑን ሕያዋይን ኮይኑ ተዳልዩ ዝጸንሕ ነቲ መፈንጠራ በቲኹ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ብኽብሪ ደው ክብል እቲ ጎይታ ይድንጉ እዩ ብትህኪትን ብኽፍኣትን ጎይታ ይድንጉ እናበለ ነቶም ባሮት እግዚአብሔር ነቶም ቁንዓት ኣገልገልቲ ዝገፍዕ ዝሰጉግ ዝኣስር ዝቐትል ዝበልዕ ግን እንታይ ክኾነ ኢሉ ናብቲ ሓዉ ዘይጠፍእ ሓሰኹኡ ዘይጠፍእ ናብ ናይ ዘለኣለም ጸልማት ክድርበ እዩ ትሰምዕ እዝኒ ዘላቶ ይስማዕ እዩ ዘበላ ኢሉ ሃለዩ ሃበሃሎ ክርስቶስ ካበይ ዝመጽእ ዝመልእኽቲ መዝሙር ክበሃል ከሎ ስብሃታት ክበሃል ከሎ ሰዓታት ክበሃል ከሎ ቅዱሳን ሰባት ካብ ብሉይን ካብ ሓዲስን ጎይታ ካብ ዝመሃሮን ሐዋርያት ካብ ዝነበርዎን ካብ ዝመሃሩሉን ቀኖና ካብ ዝሰርዑልን መሰረት ገይሮም እምበር ናይ ሰብ ሓሳብ ኣብዚ የለን ኣብ ቆላስይስ ምዕራፍ 3 ካብ ሓደ ጀሚሩ ክሳብ 4 ከምዚ ይብል ደጊም ምስ ክርስቶስ ተንሲኢኹም እንተኾንኩምሲ ነቲ ክርስቶስ ኣብ የማን ኣምላኽ ተቐሚጥዎ ዘሎ ነቲ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ድለዩ ግን መኣሰይ ምስ ክርስቶስ ተንሲኢኩም እንተኾንኩም ዘይተንሳእና እንተኾይንና ክንሓስቦ ኣይንኽእል ኢና እንተሓሰብናዮ ከዓ ክንነብሮ ኣይንኽእል ኢና ስለዚ ምስ ክርስቶስ ካብ ሞት ካብ ሓጢኣት ምትንሳእና ምርግጋጽ የድልየና ምስ ክርስቶስ ተንሲኢኩም እንተኾንኩም ኣብ ሮሜ 6:5 እንታይ እዩ ዘሎ ሞትና ንሞቱ መሲሉ ኣብ ሞቱ እንተሓቢርናዮስ ኣብ ትንሳኤኡ ከዓ ክንሓብሮ ኢና ምስኡ እንተሜትና ምስኡ ክንትስኢና ምስኡ እንተሜትና ከዓ ምስኡ እንተተዓጊስና ከዓ ምስኡ ክንነግስ ኢና ክብሪ ንዝኽርስም ይኹን ሜትኩም ኢኹም እታ ህይወትኩም ድማ ምስ ክርስቶስ ኣብ ኣምላኽ ተሰዊራ ኣላ እሞ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ሕሰቡ ኣብ ምድሪ ዘሎ ኣይኮነን ኣብ ላዕሊ ሕሰቡ ስለ ምድራዊ ህይወትና ክውሰኸኩም ኢሉ ቃል ኣምላኽ እሙን መቅድማ ኩሉ ህሱ መንግስቶ ወጽድቆ ወዘንተሰ ኩሎ ይትወሰከኩም ኢሉ ኣምላኽኩም ንዕዋፍ ሰማይ ዘይረስዐን ንእንስሳታት ዘይረስዐን ንኣራዊት ዘይረስዐን ንዓኹም ኣይርስዓኩምን ኢሉ ነቲ ሕጂ ዘሎ ጽባሕ ዝረግፍ ኣብኡተን ሓዊ ዝነድድ ሳዕሪ ገዳን ከመይ ገይሩ ከም ዝስልሞ ፍለጡ ብዛዕባ ትበልዕዎን ትሰትይዎን ትኽደንዎን ኣይትጨንቁ ጥራይ ብዛዕባ መንግስቲ ኣምላኽ ስመይ ኣብ መጽሓፍ ሞት ዲ መጽሓፍ ህይወት ዘሎ ጽባሕ ምስቶም ብየማኑ ዝቆሙ ፍጹማን ደ ዝቐሙ ወይ ምስቶም ብጸጋሙ ዝቆሙ ርጉማትን ክፉኣትን ሃካያትን ናብቲ ንሰይጣንን ንመላእኽቱ ዝተዳለወ ኪዱ ዝብል ድምፂ ዲ ክሰምዕ ኢልና ሎሚ ነዚ እንዳሰማዕና መገድናት እንታይ ግን ምስ ክርስቶስ ተንሲኢኩም እንተኾንኩም ስለዚ ከዓ እታ ደቂስካ ዘለኻ ተባራበር ክርስቶስ ከብርሃልካ እዩ ስለ ቃላቱ እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይሁን ክርስቶስ ህይወትና ምስ ዝግለጥ ሽዑ ንስኻትኩም እውን
مسؤ بخبر ختجلس إيهم علم تحلفيا فتوتاق حلفي مسخي عشونا أي بيت خريستيان نديا قنات الإخاء كل جزية أو أهوية يتفكروا العالم وإذا هلو استعلم ألومني هلافي وفتوتني هلافي اسمه كله هلافوت حدا جزية كيس تبهلنا له حدا جزية لم دخوينا أملاخن لميدوا ديا قنص لزخونا خبلا سلزلوا ملكوتاوي ممرحي ملكوتاوي تأزازي بديا قون يزرب بخهان يزرب بسراي يزريم بنفقي تأوج جن ملكوتاوي أواجي حواتي نتعب علم نتعلم زلو أي تفتو هواريا يوحنس أو قدامي ملوخت معراف كلته 15 أقميت والله كريستوس هوتنا مزقلت شعون السخاتكم من مسؤ بخبري كتقلص إيهم كبري نزغر سميهم مسؤ مستقلزنا انتا يصبيرنا قدامي بيتروس معراف 5:4 اتحلق أغواسوت مستقلص أدما زي صملو أخليل كبري كتقبلي زي صملو زي وسد زي حدك نزل عالمي أخليل كبري أخليل أمنت أخليل صدقي أخليل أمنت كدافئهم نازخ برزي هواري قدس باولوس نازخ برزي سالساي سماي بسيحو سب كزارولو زي كل نجر مس سمعه انتا إلي يزقلتو أفليبيسيوس معراف 3 قصري 10 حدن بزخوانا خوينو نابتن سايموتان انتركو كيليلو بموتو نامسلكو نعون حيلتن سايون حبرت مكرون من انت خفلت كله خن وصعا اقصرو الله بزخوانا يكون نابتن سايموتان انتركو كيله بموتو نامسلكو نعون حيلتن سايون حبرت مكرون من انت خفلت نخلو كوصعا يقصر كم كريستيان كم سعبت كريستوس كما قلقلت كريستوس كما قلقلت بيت كريستيان مريج أنا زخون حبرت مكروي حبرت مكرو ويتاخذ صوع كله أقدمه كسعبان نزدل انتايلو نفسه يقبض أبسط صبح مسكالو العيلو خاء يسعبني سلقالاتو እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይሁን ስለዚህ አብዝ ኻል አይሰሙ ናይ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን አብ ቅድስቲ እንታይ ዝብል መልእኽቲ ዘሎ ደለዋኒኩም ሃሉ ኩሉ ግዜ ዝተዳለኹም ኩኑ እዚ መልእኽቲ እዚ ከዓ አብ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 24 ቁጽሪ 44 ኢና ንረኽቦ ንቕሑ ጎይታኹም ብዝመፀሉ ሰዓት ኣይትፈልጡን ኢኹሞ كل جزيز تدالهم كن زبلا إلو هالي وهابهال كريستوس عبد فيليبيسيوس عبد كولاسيس كاب سلسة معرف كاب هذا جميرو مس كريستوس تنسيكم انتغنكم عبد كريستوس زلوا عبد على حسابه كريستوس كجلس كله نسخاتهم كاب بخبري مسؤخت جلس إيهم تحلق أقاصوت كجلس كلها زي صملو أخليل كبري كتقبليهم نازخ ذلين بقى هوري قدس باولوس بزخوانا يخون إلو نابتن سايمتان تركوب كيلا إلو بموتونا مسلكو نعون حيلتن سايون حبرت مكرون من تخفلت نقول لهم وسعة يقصروا الله بسقا أبتكزيتي أبتحت قمالي الزمسكرة ناي تزبنتي زلع على ناي حقن ناي امنتن ليك زنبري نقول لهم قحاف قصروا الله سلقالاتو እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይሁን ስለዚ እቲ መልእኽቲ ቤተ ክርስቲያን ሰሪዓቱ ዘላመጠ እንቅቕታ ብዘይ ቅድስና ሓደ ኳን እግዚአብሔር ኣይክሪኦኒ ስለዚ ንቅድስናን ንሰላም ምስ ኩሉ ሰብን ሰዓብወን ዝብል ዕብራውያን 12:14 እዩ ዝኸበርኩም ህዝቢ እግዚአብሔር ንመልእኽቲ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን በአንቃድወን በህድኣትን ስለሰማዕሁሞ ኣብ ትገብርዎ ጸሎት ኩሉ እግዚአብሔር ይስማዕኹም ኣብ ካልኣይ ሰሙን ዝነበረና ናይ 4 ክፋላት ናይ ቅድስቲ ኣብዚ ይዛዘም بسلام جميرو بسلام زفصمنا لولا بحري فطارينا املاك قدوسان ناي بحر مسغانا يبصحيو املاك انتفقدو نحنا انتلونا
ዝመጽ አገልግሎትና ሳልሳይ ሰሞን ንምኩራብ ዝምልከት ይኸውን ምኩራብ ማለት እንታይ ማለት እዩ ምኩራብ መዓስዩ ተጀሚሩ ቀድመ ምኩራብ ዝነበሩ አቦታት ብኸመይ ንአምላኽ የምልኽዎ ብኸመይ ይስውኡ ነይሮም ምኩራብ ኣብ ጎይታ ኣብ ምምፃእ ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመይ ኮይና ፀኒሓቶ ኣብ ምኩራብ ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ዝህቦ ዝነበረ ኣዋጅን ዝእርሞ ዝነበረ ማዕረምታን ዝህቦ ዝነበረ መምርሕን ድሕሪ ምኩራብ ቤተ ክርስቲያን ብኸመይ ተመስሪታ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ከመይ ክንከውን ዘሎና ነዝን ንኻልእ ዝመስልን ከም ፍቃድ ኣምላኽ ክንሪኦ ኢና ኣምላኽ እንተፈቐዶ ንሕና ከዓ እንተለና ስለይን ስለዚ ኣገልግሎት እዝን ብጸሎት ክትዝክሩኒ ደጊመ ይምሕፀን ኣጀሚሩ ንዘፈፀመና ልዑለ ባህሪ ፈጣሪና ኣምላከ ቅዱሳን ናይ ባህሪ ምስጋና ይብፅሓዮ ጸጋ ጎይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስን ፍቅሪ ኣምላኽን ሕብረት መንፈስ ቅዱስን ኣብ ጽርሐ ጽዮን ኣብ ልዕሊ ቅዱሳን ኣቦታትና ሐዋርያት ከም ዝወረደ ሕጂ እውን ኣብ ልዕለይን ኣብ ልዕሊ ኩልኹምን ዕፅፍን ድርብን ኮይኑ ይረድ ስለ ቃላቱ እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይሁን